الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد الكهف الحسين وضياف المستر المستكين وملجأ الهاربين وعصمة المعتصمين. اللهم صل على محمد وآل محمد صلاة كثيرة تكون لهم رضا ولحق محمد وآل محمد أداء وقضاء بحول منك وقوة يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الأبرار الذين أوجبت حبوبهم